السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم من جديد في القناه. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معاكم هذا المركز ديال الليمون والحامض اللي صراحه كينفع بزاف وكيجي لذيذ. كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. ندوزو على بركه الله. هنايا غادي ناخذ واحد الكميه من الليمون اللي هو البرتقال. خذوا نتوما الكميه اللي بغيتو. هنايا انا خديت 6 كيلو. طبيعه الحال اللي مغسول مزيان، حقاش هاد القشره غادي نحتاجوها. غنغسلوه مزيان مزيان ونرقدوه في الماء حتى كيتنقى مزيان ديك القشره. صافي هنايا كناخذ واحد الحكاكه كما كتشوفوا معايا، وكنحكو هنايا في هاد الحكاكه الرقيقه. هنايا كنحك غير هاد القشره الفوقانيه، غير الحمراء، ما كنوصلش للبيضه باش ما يجيناش هاد المركز فيه المروريه، ما يجيش مار. صافي كنبقى غاده على هاد الطريقه حتى كنحك هاد الليمون اللي عندي كامل. هنايا انا راه ما غاداش نصور معاكم الطريقه ديال الحامض باش ما يجيكمش الفيديو طويل، حيت نفس الطريقه ما كاينش يعني بحال كيف ما غنديروا لهاد الليمون غادي نديروا الحامض. داكشي علاش ما بغيتش نصوروا باش ما نطولش لكم الفيديو. خدمته هو وعاد دزت باش نصور معكم الليمون. كيف ما غادي تشوفوني غندير الطريقه الليمون راه نفسها الحامض، نفس الطريقه. صافي كنبقى هنايا نحك فيه حتى كنحيد هاد القشره الفوقانيه اللي قلت لكم غير الحمراء. كنبقى غاده حتى كنسالي هاد الليمون اللي عندي. عاد باش غندوزو للمرحله الماجيه باش نعصروه. وهانتوما معايا هنايا من بعد ما ساليت الحكه ديال هاد القشور كاملين كما كتشوفوا معايا الكميه اللي عطاني. هنايا راه غادي ناخذ واحد العصاره وغادي نعصر هاد الليمون كامل كله، غادي نعصرو. صراحه كينفعنا بزاف هاد المركز، يعني كنخرجو كنزيدو عليه الماء وها هو جاهز. وتزيدوا عليه اي فاكهه عندكم، ما كانش راه كتزيدوا غير الماء راه كيجي منعش وزوين صراحه. يعني الليمون غادي يبقى لينا بحال هكا كيخسر، وهذا من الاحسن نديروا ليه هاد الطريقه وكيبقى لينا يعني حتى العام ما كيوقع عليه حتى شي حاجه، كيبقى كيف ما هو بحال يلاه صايبتي. صافي انا غاده بهاد الطريقه. هنا راه كنعصر غير بهاد اليدوي كيعجبني صراحه، كتعجبني هاد العصاره ما عرفتش علاش. كنحس بالراحه فاش كنكون نعصر في الليمون بحال هكا، كتجيني احسن من الاخرى ديال الضو. صافي كيف ما كتشوفوا غنبقى غاده كيف قلت لكم بهاد الطريقه حتى كنسالي. صافي هنايا راني ساليت وهالكميه اللي عطاني. بالنسبه للسكر انا كندير عيني ميزاني، اما هي راه في كل كيلو ديال الليمون او الحامض كنديروا 400 غرام ديال السكر سنيده في كل كيلو 400 غرام. وكتبقى عاوتاني الحلاوه على حسب الذوق.
انا هنايا كندير غير القياس عيني ميزاني، ما صراحه ما كنعبرش. اما القاعده هي هذه 400 غرام في كيلو. صافي هنايا غادي ندير ليه سكر سنيده، وضروري ما كنخليه هاد العصير مع هاد القشور اللي قلت لكم ليله كامله 24 ساعه، كنخليه حتى كيطلق مزيان ديك القشره في داك العصير، كيتنكه لينا مزيان وكيعقد داك العصير. مهم 24 ساعه ضروري غتخليوه حتى الغد، وتبقاو تحركوه باش هذاك السكر ما يهبطش لكم لتحت. كل مره في المحلينه الثلاجه كنحركوه. هنايا من بعد ما دازت ليله كامله غادي ندوز باش نصفيه شي صفايه اللي يكونوا العيون ديالها رقاق باش ما يخرجش هذاك القشور. طبيعه الحال هاد القشور راه ما كنلوحوهمش، راه كنخليهم في المجمد حتى هما كنديرهم بشي صوبيره، وكنكه بهم اي حلوه بغيت، كيك، البسبوسه، اي حاجه كيجي لذيذ صراحه. صافي انا درتو هنايا في واحد الصوبيره، وغادي نديرو حتى هو في المجمد ما كنلوحوش. انا كيعجبني هاد القشره ديال الليمون ولا الحامض، كتنفعني بزاف في لي كيك، في البسبوسه، في اي طرطه، في اي هذا بغيت نكهه كندير واحد المعلقه ولا زوج. صافي هنايا من بعد ما صفيتو كنديرو في شي صوبيره بحال هكا، كندخلو المجمد كما كتشوفوا معايا. اي صوبيره عندكم كديروه فيها كتحطوه في المجمد، ومنين غادي يجمد غادي نرجع باش نوريكم كيفاش كيكون. راه واخا كتخليوه حتى عام راه ما كيجمد ما والو، كيبقى كيتهز معاكم. انا غادي نوريكم الطريقه، غادي نوريكم كيفاش غادي يكون القوام ديالو. هانتوما ها هو ديال الحامض، راه قلت لكم نفس الطريقه، داكشي علاش ما بغيتش نصوروا باش ما نطولش لكم الفيديو. هانتوما راه كتهزو كيتهز معاكم عادي بحال شي كريمه، ماشي جامد قاصح. كناخذ هنايا 4 المعالق ولا 3 في اطرو ديال الماء. صافي وها هو واجد. اي فاكهه عندكم كطحنوا مع هاد المركز، تزيدوا عليه الماء، كيجيكم واجد وساهل. بالنسبه في رمضان كينفع صراحه. ديال الحامض حتى هو راه كيف ما قلت لكم بحالو، راه ما كيجمدش بالمره. كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم هذا المركز. ومره اخرى ان شاء الله نحط معكم مركزات اخرين ديال الفراوله وديال الجزر والتفاح، ونخليكم دابا الى فيديو اخر ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف على الدعم والتشجيع، والسلام عليكم.